السلام عليكم، أهلا بكم أعزائي متابعي القناة التعليمية مدرسة الشاذلي. مرحبا بكم من جديد. اليوم غادي نشوفوا الصفحتين 78 و 79 من كتاب لوازيس ديمو المستوى الثالث ابتدائي. عندنا اليوم اكتيفيتي دو ليكتور، أنشطة القراءة. احنا في النص الثاني تكست 2 pour être en forme باش نكون بصحة جيدة. Que fais-tu pour être propre ماشي pour être en forme. Que fais-tu pour être propre؟ شنو كدير باش تكون نظيف؟ اذا شنو الاجراءات اللي كدير باش تكون ديما نقي في حالتك؟ اذا نشوفوا الصور اللي عندنا هنا باش نجاوبوا على جو دي سكو جو فوا. لان عندنا واحد الفقره كاينه في الصفحه 79 اللي كنبداو بها ديما، هي اننا نقولوا شنو كنشوفوا ديال لوبسيرفاسيون. شنو كنشوف هنايا؟ شنو كنشوف في هذه الصوره هذه؟ شنو كنشوف في هذه الصوره هذه ايضا؟ هاد البنت هذه غاده بالبيسكليت ديالها ودايره الكاسك ديالها. شنو كنشوف هنا؟ هاد الولد كيدير الشتات سنانو. نشوف هاد البنت هذه سعيده في النعاس ديالها، يعني ناعسه مزيان. هاد الولد هذا كيشرب الماء بزاف. اذا هادو مسائل اللي خصك تفكر انك خصك ديرهم. اذا نشوفوا الاسئله ديال جو دي سكو جو فوا ونبداو نجاوبوا عليها. إذا السؤال الأول يقول où se trouvent les enfants sur chaque image؟ فين كيتواجدوا الأطفال في كل صورة؟ إذا الجواب les enfants se trouvent à la maison ou dans la rue. الأطفال كيتواجدوا إما في الدار إما في الشارع. أن كما كتلاحظوا هذا الولد هذا ولا هذه البنت راهم في الدار، هذا الولد الثاني اللي كيشيد سنانو لتحت راه في الدار، وهذه البنت راها في الشارع. إذا الأطفال كيتواجدوا إما في الدار أو في الزنقة. شوفوا السؤال الثاني. هنا السؤال الثاني يقول كيس كي تو لو مونطر؟ شكون اللي قال لك بان امراه في الدار وشي في الشارع؟ باش عرفتيها؟ باش عرفتي بان هادو كاينين في الدار وكاينه في الشارع ايضا؟ هنا لي زونفون سو تروف ا لا ميزون، قلنا بان الاطفال كيتواجدوا في الدار. علاش؟ لان بنتنا الناموسيه، ديك اللي ناعسه، البنت اللي ناعسه لو لي، وداك اللي كيدير الشتاء في سنانو لو لافابو. شفنا لافابو بانه في الدار. هذيك البنت اللي كتواجد في الشارع لا في se trouve dans la rue, elle roule à bicyclette, كتمشى ببيسكليت ماشي وسط الدار. و elle porte un casque ولابسه كاسك، لانها راه كتمشى على برا والزنقه. اذا هذا الشيء باش عرفناهم بان هذوك الاخرين في الدار والاخرى ديك البنت الصغيره في الزنقه. السؤال الموالي هو السؤال رقم 3. قال لك dis ce que font les enfants dans chacune des images. قلنا شنو كيديروا الاطفال في كل وحده من دوك الصور. إذا في الصورة الأولى دون ليماج 1 شنو كيدير هاد الطفل هذا دون ليماج 1؟ إذا دون ليماج 1 ان غارسون بوا دو لو. في الصورة الأولى واحد الوليد كيشرب الماء، وهذا الشيء كنصحو به باش تكون عندك صحة جيدة، خصك تشرب بزاف ديال الماء. هنا في الصورة الثانية كتبان لنا بأن واحد الولد أو بنت ناعس في الناموسية ديالو. إذا شنو غنقولو؟ شنو نقدروا نقولوا عليه؟ غنقولوا دون ليماج 2 ان غارسون لا اون في، اللي بغيتو تقولوا وليد ولا بنيه دور دون سون لي، كينعس في الناموسيه ديالو في السرير ديالو. بالنسبه للصوره الثالثه كتبان لكم هاد البنيه صايقه البسكليت ديالها. اذا شنو غنقولوا؟ دون ليماج 3 اون في رول ا بيسيكليت، رول هي كتمشى بالبيسكليت. بالنسبه ليماج 4 كما كتشوفوا في هذه الصوره هذا الوليد كيشيت سنانو. اذا شنو غادي نقولوا عليه؟ اذا دون ليماج 4 ان غارسون سو بروس لي دون، كيشيت سنانو. اذا كملنا الاسئله ديال جو دي سكو جو فوا. دابا غنقراو النص ونشرحوه. pour être en forme باش تكون بصحه جيده. pour être en forme. pour être en bonne santé باش تكون بصحة جيدة. je dois boire. خاصني نشرب باش نكون بصحة جيدة. je dois le verbe devoir واجب عليا نشرب. boire beaucoup d'eau نشرب الماء بزاف. et manger وناكل au moins على الأقل 3 fois par jour على الأقل 3 المرات في اليوم. il faut que je me couche tôt le soir. خاصني نعس بكري. couche tôt نعس بكري. le soir في الليل في المساء. pour être باش نكون en forme le matin باش نكون مرتاح مزيان
الصباح ديال الغد لان لا كنتي ما نعش مزيان كتبقى ديما كتفوه وديما فيك النعاس ومهلوك وما قادش تخدم. اذا باش نكون مزيان يعني كنحس براسي مزيان خصني نعس مزيان ونعس بكري. Si je suis malade إلا كنت مريض je ne dois pas aller à l'école ما خاصنيش نمشي للمدرسة. je ne dois pas aller à l'école ما خاصنيش نمشي للمدرسة لا كنت مريض ولا كنتي مريض بصح ماشي تكون دير راسك عاد 7 اكزام ما فيك ما تمشي تقرا تقول لهم انا مريض. لا كنتي مريض ما تمشيش للمدرسة. وعلاش ما كنمشيوش للمدرسة؟ باش ما نعاديوش الزملاء ديالنا في المدرسة. pour ne pas transmettre باش ما تنقلش المرض للزملاء ديالك. pour ne pas transmettre يعني تنقل المرض ما مالادي المرض ديالي امي كامارات خصوصا في الزكام اللي كينتقل بسرعه سبب الرواح اللي مروح ولا هادي ما خصوش يمشي للمدرسه. chaque fois que je prends mon vélo كل مره ناخذ فيها البيسكليت ديالي كل مره نشد البيسكليت ديالي je ne dois pas oublier ما خاصنيش ننسى de mettre mon casque ما خاصنيش ننسى نلبس الكاسك ديالي نلبس الخوذه ديالي بالراس لانها كتحمي الراس لا طحتي ولا هذا. je me lave les mains au moins كنغسل يديا على الاقل au moins 5 fois par jour 5 المرات في النهار. et je me brosse les dents ونشيط سناني chaque fois que je mange كل مره ناكل ندير الشيته ديال السنان. je me mouche شنو هي je me mouche شنو هي موش se moucher هو انك دير تمسح نيفك تمسح بالمشوار ديالك كيتسمى ان موشوار تمسح النيف ديالك كلينيكس ولا بموشوار ديال الثوب ولا هادي. je me mouche en utilisant des mouchoirs يعني الا عطستي ولا هادي ولا سالك نيفك ولا هادي خصك تخدم الموشوار ماشي تبقى تمسح في يديك وتولي تسلم على واحد اخر تنقل له المرض. اذا نستعمل ديما ان موشوار ولا كلينيكس ولا هادي. c'est comme cela راه بهاد الشيء بهاد الاجراءات que je reste داكشي علاش كنبقى je reste en bonne santé بصحه جيده حيت كنحترم هاد التدابير. نعاودو نقراو النص تبعوا معايا. pour être en forme pour être en bonne santé je dois boire beaucoup d'eau et manger au moins 3 fois par jour. il faut que je me couche tôt le soir pour être en forme le matin. si je suis malade je ne dois pas aller à l'école pour ne pas transmettre ma maladie à mes camarades. chaque fois que je prends mon vélo je ne dois pas oublier de mettre mon casque. je me lave les mains au moins 5 fois par jour et je me brosse les dents chaque fois que je mange. je me mouche en utilisant des mouchoirs. c'est comme cela que je reste en bonne santé. نعاودو نقراو النص كلمة بكلمة بالنسبة للناس اللي عندهم صعوبة في القراءة. pour être en forme pour être en bonne santé je dois boire beaucoup d'eau et manger au moins 3 fois par jour. il faut que je me couche tôt le soir pour être en forme le matin. si je suis malade je ne dois pas aller à l'école pour ne pas transmettre ma maladie à mes camarades. chaque fois que je prends mon vélo je ne dois pas oublier de mettre mon casque. je me lave les mains au moins 5 fois par jour et je me brosse
les dents chaque fois que je mange. Je me mouche en utilisant des mouchoirs. C'est comme cela que je reste en bonne santé. Oui. مرة أخيرة النص. Pour être en forme, pour être en bonne santé, je dois boire beaucoup d'eau et manger au moins 3 fois par jour. Il faut que je me couche tôt le soir pour être en forme le matin. Si je suis malade, je ne dois pas aller à l'école pour ne pas transmettre ma maladie à mes camarades. Chaque fois que je prends mon vélo, je ne dois pas oublier de mettre mon casque. Je me lave les mains au moins 5 fois par jour et je me brosse les dents chaque fois que je mange. Je me mouche en utilisant des mouchoirs. C'est comme cela que je reste en bonne santé. هذا عندنا هنا outil الأدوات هي je dois, je ne dois pas. خاصني ما خاصنيش ندير هاد الحاجة. Trouve dans le texte هاد je dois ou je ne dois pas. نقلبوا عليهم في النص وندوروا عليهم. On tourne les. إذا نشوفوا فين عندنا je dois ou je ne dois pas. هيا je dois. ندوروا عليها. يجب علي je dois. Je dois. نزيدوا نقلبوا. هيا je ne dois pas. ما خاصنيش. ندير ديك الحاجة مثلا. Je dois نزيدو نقلبو هيا je ne dois pas أخرى je ne dois pas je ne dois pas نزيدو نقلبو شوفوا معايا بلي ننسى شي حاجة je dois je ne dois pas صافي هادشي اللي عندنا إذا عندنا جوج ديال je ne dois pas وعندنا وحدة ديال je dois واضح دابا ندوزو الأسئلة ديال الفهم نحاولو نجاوبو عليها عندنا هنا j'écoute et je comprends استمع وافهم j'écoute يعني نسمعوا النص معناه je comprends نحاولوا نفهموا qu'est-ce qu'il faut faire شنو خاصنا نديرو pour être en bonne santé باش تكون عندنا صحة جيدة شنو خاصنا نديرو الجواب إذا الجواب في A pour être en bonne santé il faut boire beaucoup d'eau et manger 3 fois par jour باش نكونوا بصحة جيدة خصنا نشربوا بزاف ديال الماء وناكلوا 3 ديال المرات في النهار. السؤال الموالي pour être en forme le matin باش نكونوا en forme يعني مزيان نشيطين الصباح شنو خاصنا نديرو بطبيعة الحال خاصنا نعسو مزيان ونعسو بكري. إذا هو الجواب pour être en forme il faut se coucher tôt خاصنا نعسو بكري ما نسهروش. وهنا سي بو اتر بروبر باش نكونوا نظيفين باش نكونوا نقيين شنو خاصنا نديرو بو اتر بروبر il faut se laver les mains se brosser les dents باش نكونوا نقيين نظيفين il faut se laver les mains خاصنا نغسلوا يدينا و se brosser les dents نشيتو سناننا. هنا qu'est-ce qu'il ne faut pas faire شنو ما خاصناش نديرو من نكونوا مرض ومن نكونوا راكبين في البيسكليت من نكونوا مرض ما خاصناش نمشيو للمدرسه كونوا راكب البيسكليت ما خاصناش ننساو نلبسوا الكاسك ديالنا. اذا في الاول كون اون اي مالاد ملي نكونوا مرض il ne faut pas aller à l'école باش ما نعاديوش الاطفال كون اون اي مالاد il ne faut pas aller à l'école ما خاصناش نمشيو للمدرسه. وهنا كون اون برون سون فيلو ملي نشدوا البيسكليت ديالنا il ne faut pas oublier de porter un casque ما ننساوش نلبسوا الكاسك ديالنا واضح. نمر الآن الفقرة الموالية je comprends mieux le texte يعني أفهم أكثر النص. De quelle règle ce texte parle-t-il؟ إنا قوانين اللي كيهضر عليها النص واش قوانين السير واش قوانين الصحة واش قوانين النظافة إنا قوانين اللي كيهضر عليها النص. Le texte parle des règles pour être en forme et pour être en bonne santé. Être en forme هي تكون نشيط يعني ماشي مرخي وعيان مدقدق هذيك هي être en forme et pour être en bonne santé يعني باش ما تمرضش ديما تكون في صحة جيدة. إذا هذا النص كيهضرنا على هاد القواعد هاد لي رègles هادو. السؤال الموالي à quoi peuvent servir ces règles
هاد لي ريغل هما مزيان ديال تكون بصحة جيدة وتكون اون فور، ولكن فاش كيصلحوا لنا هاد لي ريغل اكوا بوف سيرفير، علاش غيصلحوا لنا هاد القوانين هادو؟ إذا نقولوا ces règles permettent de rester en bonne santé et en bonne forme. قال لك هاد القوانين كيسمحوا لنا اننا نبقاو في صحة جيدة وفي حالة جيدة ديال النشاط والحيوية. واضح؟ نمر الآن السؤال الموالي. السؤال الموالي يقول ce texte donne-t-il des ordres ou des conseils؟ في رأيك هاد النص واش كيعطي أوامر ولا نصائح؟ باش كنفرقوا ما بين لي زوردر و لي كونساي؟ باش كنفرقوا بيناتهم؟ لي زوردر كيكون حتى بحال عقاب، يعني كيعطيك شي امر، اذا كنكون انا اقوى منك، اما باك اما الاستاذ ديالك اما هذا، يعني الا ما درتيش ديك الحاجه غادي يعاقبك، او البوليس الا شدك في الطريق، أو يعني كاين العقاب لانه اقوى منك كيعطيك امر. النصيحه كتعطى من شي واحد اللي قريب ليك، صاحبك، الصديق ديالك، شي واحد اللي خوك، فهمت؟ كيعطيك نصيحه لانه ماشي قوى منك. اذا هنا شنو كيبان لنا؟ كيبان لنا بان هذا النص فيه نصائح ماشي اوامر. اذا نجاوبوا لو تكست دون دي كونساي، كيعطي نصائح، النص كيعطي نصائح. il indique يشير لنا ولا يبين لنا ce qu'il faut faire، شنو خاص يدار، و ne pas faire، وشنو ما خاصش يدار. اذا كيعطينا نصائح فقط نديرو بها ولا ما نديروش بها. نمر الفقرة الموالية فيها je donne mon avis، نعطي الرأي ديالي. je donne mon avis، نعطي دابا الرأي ديالي. شنو عندنا هنا؟ عندنا quel conseil، شنو هي النصيحة؟ peux-tu donner، اللي تقدر تعطي pour être toujours en bonne santé، باش الناس يكونوا في صحة جيدة. شنو النصيحة اللي ممكن انت تقدمها؟ شنو تقدر تقول لهم باش يكونوا الناس في صحة جيدة؟ شنو تقدر تقول لهم كنصيحة؟ إذا هنا جو دون مون افي كما قلنا، نعطي الرأي ديالي. بوغ إتر توجور أون بون سونتي، باش نكونوا دائما في صحة جيدة، il faut، خاصنا شنو؟ فير دو سبور، نديرو الرياضة. فير دو سبور، نديرو الرياضة. بيان مونجي اي بوار بوكو دو، ناكلو مزيان ونشربو بزاف ديال الماء، وهذا مهم جدا، نشربو الماء بزاف. سو كوشي تو، نعسو بكري. سو كوشي تو، إلا بغينا نقولو سو كوشي تاغ نعسو معطلين، ولكن مطلوب منا سو كوشي تو، نعسو بكري. جوي، نلعبو مع راسنا. كوغيغ، ماشي تبقى غير مقارن راسك ما كتلعبش كاع جالس في القنت، لا، نوض لعب مع الدراري، جري، صوتي، نقاز، يعني لعب الغميضة، لعب كاش كاش، مهم خصك تبوجي، خصك تحرك. ثم عندنا il ne faut pas rester longtemps، ما خصناش نجلسو بزاف اسي، جالسين، نبقاو بزاف جالسين، نبقاو غاستي لونطون بزاف اسي جالسين. دوفون، امام، سا تابليت دو جو، تابليت راه دايره بحال التليفون، هي كنلعبوا فيها، هي عندها الشاشه شويه كبيره، طابليت ديالك اللي كيلعبوا فيها الالعاب. اذا هذه مجموعه من النصائح اللي تقدرون نعطيو. ندوزو دابا الفقره المواليه. الفقره المواليه تقول je lis à haute voix، نقرا بصوت مرتفع. le passage en couleur dans le texte، داك الطريف اللي بالالوان في النص. نشوفوا هذاك الجزء اللي بالالوان، هذا هو الجزء اللي بالالوان. chaque fois que je prends mon vélo je ne dois pas oublier de mettre mon casque. chaque fois que je prends mon vélo je ne dois pas oublier de mettre mon casque. إذا هذا هو الجزء اللي بالألوان اللي عندنا في النص. نكملوا الفقرة الموالية. عندنا j'améliore ma prononciation، يعني نحسن من النطق ديالي. j'améliore ma prononciation. 5 toi أنت. fois هي مرة. voit il voit، مثلا هو يرى. coq فروج. كيل ما هو. 3 طوا هو السطح، السقف. كوا ماذا. موا انا. كو هو الصف، ما كتكونش هاد الصف. جو برون لا كو. هنا كوكلوش، كوكلوش هو داك السعال الديكي، السعال الديكي مرض. فوازين الجارة. ارموار هي هذيك الخزانة. كيلكو فوا بعض المرات. نيتوا ينظف. بوركوا لماذا. Il était une fois un roi qui montait quelquefois sur le dos d'un oiseau maladroit. واحد الوقت، هذه شحال. Il était une fois
ان roi واحد الملك كي مونتي كيلكو فوا كان كيركب بعض المرات سور لو دو فوق الظهر ديال واحد الطائر مالادغوا يعني طائر اخرق شي طائر ما يعني بحال مسطي جو رونج بارفوا ارتب بعض المرات لي موشوار دوك اللي كيمسحوا بهم النيفو دون لي تيغوار في دوك المجوره دو لارموار في المجوره ديال الخزانه نعاودو 5 toi fois voix coq quel 3 toi quoi moi que coqueluche voisine armoire quelquefois nettoie pourquoi il était une fois un roi qui montait quelquefois sur le dos d'un oiseau maladroit. Je range parfois les mouchoirs dans les tiroirs de l'armoire. نمر الآن كوان بويزي يعني الركن ديال الشعر. عندنا نشيد لا كونتين عندنا نشيد ديال لو سولدا دو بوا عندنا هذا العسكري ديال الخشب لو سولدا دو بوا يعني عسكري مصنوع من الخشب هذا اللي عندنا قالك ان سولدا دو بوا مونج دي بوتي بوا ياك واحد العسكري ديال الخشب كياكل جلبانه هي عندكم في الصوره ها هي جلبانه اذا ان سولدا دو بوا mange des petits pois dans une assiette en bois. ياك في واحد الطبسيل ديال الخشب assiette en bois إذا هو ديال الخشب والطبسيل ديال الخشب. Sa maman le voit ماما شافته sa maman le voit elle lui dit ma foi la foi هي الإيمان ولكن أنا كنظن هنا كتقصد بها la foi بأو اش كنقصدو بها هي الكبدة بحال كتقولوا كبيتي الكبده ديالي ما فوا ما تقولوش على الايمان ديالي لا فوا بوحدها هي الايمان ولكن الا زدتي لها او كتولي الكبده ما فوا لا فوا اذا شنو غتقول له ماشي غتقول له الايمان ديالي غتقول له lui dit ma foi كبيتي lui dit ma foi c'est la première fois هذه المره الاولى que tu manges je crois هذه المره الاولى اللي كتاكل فيها كنظن de si bons petits pois جلبانه زوينه اللي كليتي فيها جلبانه زوينه اذا بتي بوا راه معروفه جلبانه كنقولوا بواشيش هو الحمص بواشيش الحمص بتي بوا جلبان نعاودو لو سولدا دو بوا un soldat de bois mange des petits pois dans une assiette en bois sa maman le voit Elle lui dit ma foi, c'est la première fois que tu manges, je crois, de si bons petits pois. واضح ندوزو دابا سيتويانتي يعني المواطنة كيبان لك هنا الدري صغير هو غادي شوية ضرباتو هاد البلاكة هادي هو ضربها ماشي هي ضرباتو وهو طاح دايخ إذا قالك دريس fait-il attention au danger واش دريس راد بالو الاخطار que lui arrive-t-il et pourquoi شنو وقع له وعلاش شنو وقع لدريس وعلاش واش راد بالو الاخطار ولا لا اذا شنو غنقولوا شنو نجاوبوا انت هو غادي كيجري اولا في التروطوار ما صالحاش انك تبقى تجري في التروطوار الحاجه الثانيه انه داير اللور هو تدخل في بلاكه هو طاح دايخ اذا شنو نقدروا نقولوا على دريس إذا شنو نقدروا نقولوا non Driss ne fait pas attention il court dans la rue كيجري في الطريق il a heurté اصطدم هو صدم un panneau de circulation واحد من علامات التشوير الطرقي وهكا كملنا الصفحتين 78 و 79 إلى اللقاء